بالي، ما صرت بالي. سهر الليالي تلف لي غير رايي، سهر الليالي، سهر الليالي، نسيت كاع ولادي وخرجت بلادي. خطر خطر خطر. الناس علمني مزدني مخويا، حب الليالي وحب الليالي، سهر الليالي سلمت ولادي، سهر الليالي هلا هلا، سهر الليالي، سهر الليالي سلمت ولادي. وداني نبغيك دير اللي تبغى، سهر الليالي، سهر الليالي، ولع داري وفرشت بلادي، سهر الليالي، سهر الليالي، ولع داري وخرجت بلادي. وانا اللي كنتي ويا سهر الليالي وسهر الليالي، سهر الليالي سلمت رايي، سهر الليالي انا، سهر الليالي، سهر الليالي سلمت ولادي. ندير معاك يا اللي شحال ما تحب، سهر الليالي، سهر الليالي، مش داري وخرجت ولادي، سهر الليالي، سهر الليالي، ولع داري وخرجت بلادي. DJ Jacob. رايي وفتحت الصغار ويا حب الليالي وحب الليالي، حب الليالي انا بالحصار، سهر سهر الليالي، سهر الليالي، سهر الليالي بالعلي دار. يا دار جديدة والدراري صغار، سهر الليالي، سهر الليالي، خرج من بلادي يطلع حيي، سهر الليالي، سهر الليالي، موالي وخرج من داري. وما سهر الليالي ماني صوتي ويا سهر الليالي، سهر الليالي، سهر الليالي وراني صوتي، سهر الليالي، سهر الليالي، سهر الليالي اللي خلاني داري. خليتك يا خويا وغير بحدي. السلام عليكم بنياتي، حباباتي، خواتاتي، كل ما كيشوفني مزيان بخير. ايوا نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله. رجعت لكم في فيديو واحد اخر، فيديو واحد اخر كنسلم عليكم فيه بزاف، وكنبلغ السلام ديالي لاي واحد كيعرفني واي واحد عزيز عليه انا كنبلغ له السلام ديالي، يوصلوا بخير ان شاء الله. ايوا من بعد ما جاوني بزاف ديال التعليقات ديال شنو ندير في هاد القناه، واش ندير فيها شي حوايج كتخص بزاف ديال المسائل، كلها شنو كيقول لي ديري، شي كيقول لي ديري لنا وصفات، شي كيقول لي ديري لنا طبخ، شي كيقول لي ديري لي عاودينا على حياتك، شي كلها شي كيقول. ما عرفت منين نقبض الطريق ولا منين نزيد ولا حتى حاجة، ولكن دائما معاكم غادي نستمروا ان شاء الله. هادشي اللي كاين على حبيباتي ديالي. ايوا اش غنقول لكم، من كثرة التفكير صراحة تلفت، ما بقيتش عارفه شنو غادي ندير، حيت انا كيف قلت لكم فقط دخلت لهاد القناة كهواية وباغا نفتح على راسي، حيت كنحس بالملل وبالاكتئاب وباغي نبدلو شوية الجو، نبدلوه مع الحباب ومع الصحاب. هادشي اللي كاين الحباب ديالي والصحاب ديالي. ايوا اش راني نقول لكم، الكلاس في الدار العيالات ما تجلسوش في الدار بزاف، كيجيب الاكتئاب، كيجيب القنط، كيجيب الملل، كيجيب المرض، التوتر، القلق. ما كانت شي حاجة كتخلط لك على مولاي الراس انت كتبغي تهبلي. تبقاي تفكري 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 تفكري، او تهدمي حاجة وتحطي حاجة وتهدمي حاجة وتحطي حاجة. بزاف اختي بزاف، تكيتي شوية على راسك. حتى كنجيبوها بصحتنا. شوفي كي كندبالو كي كنرجعو الحياة ما هي حياة الظلام والنهار والظلام والليل، كلشي عندنا ليل بحال الله يحضر شي سلامه وصافي. المهم شنو نقولك، تكيسي شوية على راسك وديري شوية ديال الهم بالشبكه باش يطيح شي يبقى. متعصبيش راسك، ما توتريش راسك. هاد الاعصاب، هاد التوترات، هاد الشي كامل هو الفقايس، وهاد الامراض من الفقايس. صحابتلك شي واحد يرد لك صحتك، ولا شي واحد يشوفك فين مشيتي ولا فين جيتي، كلها يمشي يقضي شغلو وغراضو وتبقاي انتي في الركنه. هذه نصيحة لك اختي، فيقي براسك وفرحي وخرجي ونشطي، ما ديريش بحالي وتبقايش جالسة في الدار. فرحي وخرجي وتساراي وفوجي، مولاها الله اللي بغى يربح. العام طويل فيه 12 شهر. نوضي قدي راسك وقدي وجهك واعتني بصحتك وخرجي وسراي وفوجي على ما في قلبك. هذه هي نصيحتي لك اختي. اي والله يديرنا شي تاويل الخير والله يفرحكم.